شوفي كاين طرف كبير وكاين طرف وعلى حساب خف خف صافي. اسمح لي با. سامح. Mange des bavettes et des bavettes تاعو. نجيب الشيء. فيهم ثم لا قدركم ولا خوفتكم لازم في حياتكم والله كل ان شاء الله كل حسنه يجيب عند الطريق والمرضى هذا ربي يقدر في ان شاء الله ويعاونكم. يبان مريض ندعي له. اولي لا تكون مشينا في فيسبوك والله كنا في فيسبوك ودعيناك ربي الله يقدرك والله ينصرك كل شيء في حياتك والله ان شاء الله ابو المرضى ان شاء الله يدعوك ربي يجيب الحق ان شاء الله. والله يعاونك والله والمحسنين فالله يقدرك والله يعاونك يجمع لي حاجة في سبيل الله. انا مرضى وربي يستجيب للمريض الله يساعدكم في الخير. وهذا شهر. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.